بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا وارث آدم صفوة الله. السلام علیک یا وارث نوح نبی الله. السلام علیک یا وارث ابراهیم خلیل الله. السلام علیک یا وارث موسی کلیم الله. السلام علیک یا وارث عیسی روح الله. السلام علیک یا وارث محمد حبیب الله. السلام علیک یا وارث امیر المؤمنین علیه السلام. السلام علیک یا ابن محمد المصطفى. السلام علیک یا ابن علی المرتضى. السلام علیک یا ابن فاطمة الزهراء. السلام علیک یا ابن خدیجة الكبرى. السلام علیک یا ثار الله و ابن ثاره و الوتر الموتور. اشهد انک قد اقمت الصلاة و آتیت الزکاة و امرت بالمعروف و نهیت عن المنکر و اطعت الله و رسوله حتی اتاک الیقین. فلعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرقام المطهرة. لم تنجزك الجاهلية بالنجاسات ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن. بشرائع ديني وخواطيم عملي وقلبي لقلبكم سن وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله. بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله. بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة
بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض فلعن الله أمة أسرجت والجمت وتأيت لقتالك يا مولاي يا أبا عبد الله يا مولاي يا مولاي يا أبا عبد الله قصدت خرمك وأتيت إلى مشهدك أسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالمهل الذي لك لديه أن يصلي على محمد وآل محمد وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة